الصلوات والصدق الواضح. حتى الرمال تتكلم والجبال تغني، نحن قوم لا ننحني ولا نثني. باكستان قلب الشرق الأوسط، هي النور لكل درب وأوسط. قوات الإيمان عنوان الحماس، منا يشرق كل سماء بإحساس. من شوارع لاهورا إلى باب خيبر، ومن نسيم السند إلى دار كشمير. صوت واحد وهتاف عال، نحن الوفاء